السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل المهلبية الكريمية من أسهل الحلويات يلي بتتحضر معنا بدقايق. حلا اقتصادي سريع ولذيذ بنفس الوقت، بنكهة كتير طيبة وبقوام كتير كريمي ولذيذ. خلونا دغري نبلش. بالبداية بدنا نحط 4 أكواب من الحليب السائل بحرارة الغرفة، هلأ من دون أي نار على البارد. بدنا نضيفلن 4 ملاعق كبيرة من نشا الذرة. كل ما بتحبوا المهلبية تكون ماسكة أكتر وشادة أكتر بتخلوا هول الملاعق شوية مليانين أكتر. وهلأ على البارد بدنا نخفقهم بهيدا الشكل لحتى يبطل عنا أي تكتلات، هلأ من دون أي نار حتى ما يتكتل عنا النشا. وبدنا نضيفلن 3/4 كوب من السكر، بالإضافة ل7 إلى 8 حبات من المستكة. منضقهم مع السكر حتى ينطحنوا معنا أو ينضقوا بشكل كامل معنا، ومنضيفهم على خليط الحليب والنشا والسكر. هيدول المستكة بتلاقوهم من عند العطار، وبتدقوهم مع السكر حتى يصيروا سهلين انهم ينخلطوا مع باقي المكونات. هلأ خلصنا الخلط على البارد، منشيله ومنحطه على النار. النار بدها تكون متوسطة مش قوية، وبدنا نضلنا نخلط ونحرك لحتى تغلي عنا. بعد الغليان منخفف النار ومنخليها لمدة دقيقة أو دقيقتين حتى نلاقيها اشتدت على بعضها وماسكة. هلأ بس بدها تشتد معنا بدنا نكون مجهزين علبة القشطة على جنب. هيدي علبة القشطة وزنها 170 جرام، بتضيف لنا قوام كريمي جدا رائع للمهلبية. في حال ما بدنا اياها فينا نستغني عنها بالمهلبية، بتزبط الوصفة وبتضلها منيحة. انا كتير اوقات بعملها من دون القشطة. وهلأ كمان بدنا نضيف عليهم ملعقة كبيرة من الزبدة. في حال ما استعملتوا القشطة كمان اكيد استعملوا الزبدة لانه بتضيف قوام كريمي اسن اكتر. وحضيف ملعقتين كبار مي زهر وملعقتين كبار مي ورد. انتو بتضيفوا حسب قديش بدكن قوة المي الزهر ومي الورد بالوصفة. وهلأ بنخلطهم، النار بدها تكون هادية. وهوني لأنه القشطة بدها تدوب شوي عنا أو تصير قوامها هيك رخو أكتر، فقوام المهلبية حيصير رخو معنا أكتر. بس أكيد بدنا نتأكد قبل ما نكون ضفنا القشطة، بدنا نتأكد إنه المهلبية شدت معنا وغليت وصارت بالقوام المطلوب. بعدين بنضيف القشطة آخر الشي. هلأ بعد ما خلطنا كل المكونات منطفي النار وبتصير جاهزة لحتى نصبها بكاسات التقديم. منصبها مباشرة هي وسخنة، ومنتركها شوية بحرارة الغرفة لحتى تشد عنا. بعدين بنفوتها على التبريد من 2 ل4 ساعات حسب قديش بدكن ياها باردة وحتى تمسك بشكل كامل. بالعادة بتتزين بالفستق الحلبي، أنا هلأ حزينها بقطع البسكويت، هيك تزيين خفيف واقتصادي كمان بنفس الوقت. فيكن انتو تزينوا بأي شي انتو بترغبوا، حتى فيكن تتركوها من دون أي زينة. بتركها حتى تبرد شوي بحرارة الغرفة، بعدين بفوتها على البراد حتى تكمل برودتها وتشد على بعضها منيح. إضافة القشطة للمهلبية بتخلي طعمها مثل القشطة أكتر، وبتخلي قوامها كريمي كمان أكتر. كتير إضافة حلوة، ما بتخلي المهلبية شادة على بعضها هيك قطعة واحدة، بتخليها كريمية وطعمها كتير لذيذ بالتم. هلا شوية كاسات ححطلن هيك زيادة بسكوي مطحون على الأطراف، كمان بيعطوا شكل حلو. كتير هيك شكل حلو وبسيط، تزيين خفيف ما بياخد معنا وقت. طبعا بنحطهم دغري هن ومهلبية سخنة مشان يطروا عنا وما يضلن قاسيين، هيك على السخونة بيصيروا بيطروا عنا. هلأ بعد ما مرق الوقت أنا غلفتهم بالنايلون اللاصق حتى ما ينشفوا من فوق ويضلن محافظين هيك على قوام كريمي. هلأ صاروا جاهزين للتقديم. فعلا المهلبية الحلو فيها انه بنعملها بدقايق، بتتحضر معنا بسرعة، بس بنفس الوقت فينا نقدمها للضيوف وللعيلة، يعني حلا مرتب وسريع وسهل بنفس الوقت. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. شايفين كيف قوامها يعني جامدة على بعضها بس بنفس الوقت كريمية. المهلبية كتير طيبة تكون هيك، ما تكون كتير شادة وتكون كريمية بنفس الوقت بسبب اضافة القشطة. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.